تسأل تقول: إذا كان الشخص مصاب بسعال وكحة شديدة تأتيه أثناء الصلاة ماذا يفعل؟ أمينة، بارك الله فيك. بالنسبة للمصلي إذا كان مصابا بكحة أو سعال أو نزلة برد مثلا وجاءته هذه النوبة أثناء الصلاة، صلاته صحيحة ولله الحمد والمنة، حتى لو كثرت الكحة والسعال. لماذا؟ لأن هذا ليس باختياره ولا بإرادته ولا بقصده، هذا أمر لا يملكه. ولذلك أهم شيء أن يأتي بأركان الصلاة، أركان الصلاة المعروف: قراءة الفاتحة. إذا جاءته الكحة أثناء قراءة الفاتحة يرجع ويضبط القراءة بحيث أنه يأتي بالسبع آيات هذه، يأتي بها كاملة. إذا ركع وأتته الكحة أثناء الركوع ولم يقل سبحان ربي العظيم، ينتظر حتى يذهب السعال هذا أو تذهب النوبة الطارئة بالنسبة له، ويأتي بسبحان رب العظيم ثم يرفع، وهكذا يأتي بالأركان القولية والفعلية وبالواجبات أيضا القولية والفعلية.